والله منذ ولادتي على هذه الأرض البائسة وأنا عمري سنتان وقد رأيت الدبابة الأولى أو الحرب الأولى، وأنا من فخاخ إلى فخاخ، من مطب إلى مطب، من زلزال إلى زلزال، من بركان إلى بركان، من أعصار إلى أعصار. ناس متطاحنة، بشر هوج بلا عقل بلا ضمير بلا وجدان، وأنا صريع هذا الغوى، صريع هذه الحرب المستمرة ما بين البشر. ونحن ولدنا في منطقة كتب عليها سوء الطالع أو البخت، سوء البخت، وما زلنا حتى هذه اللحظة بعد نصف قرن على وجودي على الكرة الأرضية ندفع الثمن الباهظ بين الغواء والرعية والسائلة الذين أتلفوا أعصابنا وسرقوا حياتنا ووضعوا بنا في داخلنا أمراضا عقلية وسيكولوجية لا يعلم مداها إلا الله عز وجل.